السلام عليكم متتبعين صفحة موح طولي peintre، ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير. خوتي، اليوم عندنا فيديو كريطة مضروبة choc arrière، ضربة صحيحة في l'arrière، فيها الباسينة، la jupe، les enjolras arrière و la malle و les aires l'arrière. خوتي، كي انضربت من الضربات فتحوا البيبان وما راهمش يغلقوا. هاو هنا في الفيديو، او الباب ما راهش يغلق، شوية مزيرة اولا كيفاش معوج. هاي الباسينة كيفاش ثاني معوجة داخلة. هاو ال côté droite ثاني ما راهوش يغلق. بالعلم خاوتي، الباسينة هذه تتشونجا، ما تخدمش، فيها les dessins بزاف وفيها ثاني traverses بزاف. هنا بدينا في ال tirage، نقصولها في ال choc، بدا ال jeu يبان، بدا يتفتح الباب يطالق. بعد ما نقصنا لها ال choc نحينا الباسينة، ديغرافيناها بلاصتها. خاوتي، هاد الطوموبيل client شحال دار من طولي غير يروح يقولو جيب لي l'arrière complet. حنا حبينا نقصو على السيد، نحينا له شونجينا له غير الباسينة. c'est bon، هنا نحيناها. بعد ما نحيناها شغل فرغت شوية، كسرنا لها les aires وفتحنا لها الجار. عمل البيبان هنايا نغلقو ال jeu كيف كيف. هنا رانا نتبعو في ال repère باش نحطو الباسينة في بلاصتها. الباسينة même جابها même couleur من la casse طوموبيل كيما هذه gris. هكذا يوجد الباسينة باش نحطوها في بلاصتها. هنا مونطيناها، حكمناها ب les pinces وبدينا ناجيستيو. كملنا هنا التكسال تاع l'arrière، تبعناه دريسيناه مليح. بعد ما طاح كلش بدينا في la soudure تاع الباسينة. هنا كلشي راهو طايح في بلاصتو. شوف راه مخيطه الباسينة تحت واحد la traverse باش تجي خدمة مرافورسيه مليح. هاي la traverse خالتي، شو ضربناها بخياطه تاعنا وزدنا حطينا la traverse وبنتيناها. c'est bon، هنا كملت la soudure تاع الباسينة. كملنا لها l'arrière côté droite. هنا راهي في la finition mastic. هكا الطوموبيل هي واجدة l'apprêt décesseur. بعد ما ضربنا l'apprêt décesseur بونسيناها، عاودنا لها l'apprêt normal. هكا الطوموبيل خاوتي هي واجدة للصبيغه. Deuxième couche تاع ال métal، وهنا هو ال couche تاع finition vernis، ال couche الثاني تاع ال vernis. ها هو الدريل خاوتي. ما شاء الله طوموبيلنا. بعد ما نشفت انا في المونتاج، هنا نكولي في pare-brise arrière. C'est bon، هنا كمل المونتاج، رانا نديروها في l'extrage troisième. هاي ال résultat خاوتي، كلشي ولا مستف على بلاصتو. والباسينه ما صبغناهاش complet، صبغنا غير les côtés وين سويدينا باش نستحافظوا عليها ونخلوها في d'origine. بعد ما كملناها قلنا لها l'extrage complet. هاي ال résultat خاوتي، كلشي في بلاصتو، ال jeu مستف كيف كيف، la couleur طايحة كيف كيف، ال brillant ما شاء الله. خرجت ما شاء الله طوموبيل هذه. ان شاء الله خاوتي تكونوا استمتعتوا معنا، وان شاء الله تكون عجبتكم الخدمة، واللي عجبته الخدمة يبارطاجي والله يدير j'aime، وما تنساوناش ب les j'aime خاوتي. والسلام عليكم.